الشهداء صلوات الله عليهم. ماذا نقول لهم بالعربي؟ نقولها لابد نحن لا نجعل هذه الزيارة فقط زيارة عبادية، بل هذه الزيارة مدرسية ومدرسة ونتعلم منها كثير من الأشياء كالتضحية والوفاء والإيثار والكرم وعدم العنف بين الجنسيات، وكذلك الوفاء، الصدق، وكذلك السلم. أهم من شوائع الإسلام هو السلم الحقيقي. المسلم من سلم المسلم بيده ولسانه، ليس فقط المسلم كما قلنا كلام لأمير المؤمنين لما أرسل مالك الأشتر أرسل لا تكونن عليهم سبع عنباريا، أما أن يكون لك نظير في الخلق أو أخ لك في الدين. لك في الدين. نعم. هذه سيرة حقيقية لأهل البيت عليهم السلام، سيرة الحسين صلوات الله وسلامه عليه. فنحن لا ليس نحن نفكر في الأربعينية فقط هذه المواصفات، لا بد حينما نرجع إلى بلادنا، إلى بلاد الزوار بقية البلاد، فلا بد نفس اللي نحن نخدم ونفس اللي نحس بالزيارة الأربعينية يجب أن تكون لها أثر، نتمثل في بلادنا كذلك. أحسنت بارك الله بك. يعني الشيخ يقول يجب أن تكون هناك لزيارة الأربعين أثر على نفوس الزائرين، وأن أرجع إلى أهله أن يطبق ما موجود